مش حط المنوم على الفرخة المشوية وراح الغابة قدمها لوحيد القرن. وحيد القرن أكل الفرخة ونام وشخر. مش فرح جدا وسرق بيضة وحيد القرن وخدها وجري بسرعة على بيته. البيضة فقست وطلع منها وحيد قرن صغير. مش فرح بيه جدا وقعد يتمشى بيه في الحديقة، وبقى كل يوم يروح السوق يسرق له الأكل لحد ما كبر وشافوا القط الخباز وبلغ الشرطة. الشرطة جت بسرعة على بيت مشمش وقبضت على وحيد القرن. مش حاول يمنعهم لكنه ما قدرش وزعل جدا علشان انت لسه ما عملتش لايك.